السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم بادي مجدور في سلسلة فيديوهات البيتكوين. إن شاء الله اليوم نحن في فيديو متميز جدا، وهو شرح موقع CEX من أجل التداول بالبيتكوين، وأيضا يمكنك التسجيل به كمحفظة للبيتكوين، ويمكنك أيضا التداول بالبيتكوين وأي عملات إلكترونية أخرى الموجودة حاليا، الإثريوم، لتكوين، أي عملة إلكترونية تريدها يمكنك التداول بها أيضا في هذا الموقع. هو موقع جد متميز، يمكنك البيع وشراء العملات الإلكترونية في اللحظة التي تضغط بها على الزر. يمكنك أيضا إيداع أموالك في الموقع وسحبها على حسابك في الكارت، يعني الكارت بنكير الخاصة بك، يعني بطاقة مسبوقة الدفع بكل سهولة. يعني ليس هناك أي تعقيد في هذا الموقع. ما عليك إن شاء الله إلا التسجيل في الموقع عبر الرابط الذي ستجدونه أسفل الفيديو، ثم فتح حسابكم في هذا الموقع، ثم الإيداع أموالكم، ثم إن شاء الله القيام بالتداول بتلك الأموال، يعني شراء عملات البيتكوين أو العملات الإلكترونية عندما يكون سعرها منخفض، ثم تلقاها في حسابكم إلى أن يرتفع سعرها، ثم بيعها بعد ذلك. وتستطيع بهذه العملية أن تكون قد يعني ربحت مبلغ من المال، يعني فارق السعر عندما اشتريتها بأقل ثمن ثم بعدها بثمن أغلى. ثم يمكنك بعد ذلك أن تعيد استثمار تلك الأموال في شراء عملات أخرى، أو يمكنك سحبها إلى حسابك. يعني إذا كنت متداول محترف فيمكنك القيام بهذه العملية بكل سهولة. ويمكن المبتدئين أيضا التعلم، يعني أوصيكم بشراء البيتكوين حاليا، يعني تسجيل في هذا الموقع بشراء البيتكوين، لأن البيتكوين كما يقولون الخبراء فإنه سيرتفع إلى 10 ملايين دولار إن شاء الله في 10 سنوات القادمة. يعني أظن أنه 10 ملايين دولار في 10 سنوات القادمة. حاليا البيتكوين ثمنه 2300 دولار. أيضا أنصحكم بشراء الإثريوم، فالإثريوم بدأ قبل أسابيع ب0.10 دولار، حاليا وهو يساوي 400 دولار، ما يفوق 400 دولار. أيضا يعني هذه العملتين أوصيكم بها جيدا، لأنها عملتين الاستثمار فيهما جد مربح. إذا أول شيء أوصيكم بهذا الموقع، لأنه سهل في الاستعمال، لأنه موثوق، لأنه محمي حماية جد متطورة، لأنه سهل الاستعمال، ثم لأنه من بين رواد مواقع في الترادين وفي الوالد. يعني يمكنكم استعماله كمحفظة أيضا، إيداع فيه يعني حفظ فيه يعني رصيدكم من بيتكوين أو العملات الإلكترونية الأخرى. إذا أول شيء نقوم بالذهاب إلى الموقع أسفل الفيديو. في الوصف سوف تجدون رابط الموقع، تضغطون عليه يأتي بكم إلى هذه الصفحة. أول شيء نقوم به هو فتح حساب. يعني عند قيام بكم أن يأتي بكم إلى هذه الصفحة نضغط على ريجستر. بعد ذلك ننتظر فقط فتح. إذا هنا يفتح لنا، نضغط هنا على الإيميل، ثم نضع الباسورد، ثم نضع أجري. يعني الإيميل نحاول نضع إيميل، نضع إيميل عشوائيا فقط، ننتظر بحال الوقت، ثم نضع باسورد خاص بنا، ثم نضغط على هذه الخانة أجري، يعني أقبل الشروط، ثم نضغط على ريجستر. إذا أردت تسجيل يعني يمكنك فتح حساب عبر حسابك في فيسبوك أو حسابك في الجيميل. بعد التسجيل نأتي إلى حسابنا، ندخل إلى حسابنا عفوا. إذا هذا هو حسابنا في الموقع CEX. إذا هذا هو حسابنا في موقع CEX كما ترون الآن، فهو ذو واجهة جد سهلة وواضحة، يعني ليس هناك أي تعقيدات. نجد هنا خانة بالأخضر ديبوزيت، ثم الخانة بالأزرق وتظهر ديبوزيت هي إيداع الأموال، يعني نأتي بالأموال من حسابنا في الكريدت كارد، يعني الماستر كارد أو الفيزا كارد، ثم نودعها هنا في حسابنا في CEX. والوتدرا وهو العكس، يعني الأموال التي لدينا هنا في حساباتنا نرسلها إلى حسابنا في الماستر كارد أو الفيزا كارد. إذا شيء مفهوم. إذا أول شيء إذا أردنا يعني إيداع في حسابنا نضغط على أول شيء قبل أن نودع الأموال نذهب إلى البروفايل من أجل تحسين حسابنا. نأتي إلى هذا الرقم، هذا هو رقم حسابنا، ثم نضغط على بروفايل فيدخل بنا إن شاء الله إلى حساب، إلى بروفايل خاص بنا من أجل تغيير بعض المعلومات.
إذا أول شيء نكتب الاسم الخاص، الاسم كامل خاص بنا، ثم نختار الدولة التي نحن نقطن فيها، ثم نختار الدولة التي نحن نقطن فيها. مثلا نحن من المغرب، نأخذ دولة عشوائيا، ثم نكتب الأدرس الخاص بنا، مثلا أدرس المنزل الخاص بنا، ثم المدينة الخاصة بنا، ثم رقم البريد الخاص بنا. بعد ذلك نضغط على سيف، يأتي ثم الشانج باسورد إذا أردنا ذلك. العملية الثانية سيكوريتي، من أجل تأمين حسابكم، فأنا حساب مؤمن 100%. هذه العملية هي تخولكم إدخال رقم يعني رقم الهاتف الخاص بكم، فأي عملية تقومون بها داخل الموقع يطلب منكم أحد الأرقام التي ترسل إلى حسابكم إلى هاتفكم عبر رسالة نصية. يجب عليكم إدخال ذلك الكود من أجل إتمام العملية. إذا لم يدخل الكود فلن تتم أي عملية في هذا الموقع. هنا CEX موبيل، يعني من الأرض تحميل التطبيق على حسابي. يضغط إذا بلا جوجل بلاي ثم يحمل التطبيق على حسابي، ثم يضغط على جنرال اكتيفيت كي، يعطوك هذه الكي يعني، ثم يعني تدخل هذا الكي في التطبيق الخاص بك في هذا الهاتف من أجل الدخول إلى حسابك. إذا قد انتهينا من الفيريفيكيشن. ثاني شيء نذهب إلى ديبوزيت. إذا أردنا إيداع الأموال في حسابنا في هذا الموقع. إذا أول شيء أصدقائي نقوم به بعد الضغط على أيقونة ديبوزيت هي الذهاب، هي إحضارنا إلى هذه الصفحة. هذه الصفحة هي التي نستطيع من خلالها أن نقوم بإيداع أموالنا من حسابنا في الفيزا أو الماستر كارد أو البنك ترانسفير أو الكريبتو كابيتال، يعني البتكوين في محفظة ما. إذا أول شيء نقوم به بالنسبة للأشخاص الذين يفضلون الفيزا والماستر كارد، وهي الميثود التي أفضلها أنا أيضا، وهي التي سأشرح في هذا الفيديو إن شاء الله، من أجل لا نطيل الفيديو أكثر مما هو طويل حتى الآن. إذا أول ميثود التي سنقوم بشرحها هي ميثود بيمنت كارد، يعني الناس الذين يريدون الدفع عبر الفيزا أو الماستر كارد. إذا أول شيء نقوم باختيار هذه الأيقونة. أنا قد قمت بتفعيل بطاقة مسبقا. إذا سأعيد كيف نضيف بطاقتنا إلى حسابنا معكم من جديد. بالنسبة للناس الذين يفتحون حساب أول مرة لن تجدوا هذه الأيقونة هنا، سوف تجدون add a new card. إذا نضغط على add a new card يأتي بنا هذه الصفحة، هي يعني نفس الصفحات السابقة. إذا أول شيء نقوم به هو إدخال رقم بطاقتنا الخاصة. إذا ندخل رقم بطاقتنا الخاصة كمثال، هذا رقم عشوائي أتمنى أن يقبلوه. إذا هنا ندخل يعني اسمنا الكامل ونسبنا كما هو مكتوب على البطاقة الخاصة بنا، ثم ندخل يعني تاريخ انتهاء هذه الكارت، والتاريخ تجدون على الكارت الخاص بكم. يعني ندخل الشهر هو الأول، ثم ندخل السنة هو الثاني. إذا أظن أنهم يتحققون من هذا الرقم ووجدوا أنه غير موجود. إذا انتظروا إخواني، يعني سآتي برقم حساب لبطاقة الماستر كارد غير الشغالة القادمة. إذا من أجل أن نقوم بإكمال هذا الفيديو انتظروا أخي. إذا قمنا بإدخال رقم لبطاقة أخرى فيزا غير شغالة. إذا من بعد نقوم بالضغط على بروسيس. بعد ذلك هنا التحقق، يطلب من أول شيء سيفي your payment card، يعني تأخذ بطاقة الفيزا أو الماستر كارد التي أدخلتها، تقوم بأخذ صورة كما في هذه الصورة، تأخذها بيدك وتتصور. يعني يجب أن يكون وجهك والكارت واضحان، وتأخذ صورة. يعني تطلب من أحد الأشخاص أن يصورك أنت والكارت، أو تقوم بالسيلفي، يعني يطلب منك سيلفي with your payment card. ثم تقوم بالضغط على الأيقونة هنا، وتقوم بتحميل تلك الصورة من على حسابك لهذه الوجه. مثلا هذه صورتي أنا والكارت الخاصة بي. ثم يطلبون منك أن تضع كارت، يعني رقم بطاقتك الوطنية أو الباسبور الخاص بك، رفقة
الواجهة الأولى لبطاقتك المصرفية. يعني تضع الواجهة الأمامية لبطاقتك المصرفية، ثم رفقة بطاقة الباسبور أو البطاقة الوطنية الخاصة بك، ثم التصويرة الأولى، ثم تقلب البطاقة يعني الباسبور الخاص بك أو البطاقة الوطنية إلى يعني على الواجهة الثانية. ثم أيضا بالنسبة للكارت الفيزا التي قمت بإدخالها إلى الواجهة إلى ظهرها أو الواجهة الثانية، ثم تأخذ صورة ثانية لهما. مثلا نأخذ يعني كمثال هذه الصورة الخاصة ببطاقتي، لن أوريها لكم لأن فيها معلومات شخصية، ولكن يعني أتمنى أن تكون فكرة قد وضحت. يعني كما ترون هنا رغم أن الصورة صغيرة، ولكن يعني تأخذ البطاقة الوطنية من الجهة الأولى ثم الجهة الأولى، ثم يعني الفيزا كارد الخاصة بك من الجهة الثانية، ثم هنا الجهة الثانية الأخرى، ثم تقوم بتحميل صورتين تلك الصورتين هكذا. بعد ذلك نضغط على بوست. أتمنى أن يكون هذا الشرح واضح. يعني الصورة الأولى هي الصورة رفقة بطاقة الفيزا كارد الخاصة بك أو الماستر كارد الخاصة بك، يعني تأخذ سيلفي أنت والبطاقة. ثم في الخيار الثاني تضع البطاقة فوق الطابل، بطاقة الفيزا كارد رفقة بطاقة الوطنية الخاصة بك من يعني الواجهة الأولى لهما الاثنين، ثم تقلبهما وتأخذ الصورة الثانية وتقوم تحميل الصورتين هنا. بعد ذلك نضغط على بروسيد. ننتظر فقط تحميل هذه البطاقتين، هذه تحميل الصور على سيرفر خاص بالشركة، يأخذ تقريبا وقت حتى التحميل. إذا بعد القيام بهذه العملية يطلب منا خيار أخير وهو إدخال الرقم 3 أرقام ما يسمى بالسي في في أو السي في سي. هذه 3 الأرقام تجدها في وراء الكارت الخاص بك، وراء الكارت الخاص يعني داخل الفيزا كارد الخاصة بك أو الماستر كارد الخاصة بك تجد 3 أرقام يسمون بالسي في في أو الفي سي سي، يعني 3 أرقام معزولين تقوم بكتابتهم مثلا هنا 3 أرقام معزولين، ثم تضغط على بروسيد. هذه العملية لم تقوم بالإنجاز الصحيح. لماذا؟ لأنني أدخلت أرقام عشوائية ليست صحيحة. إذا من أجل يعني نقوم بمحاولة أخرى ندخل أرقام صحيحة ونرى هل يمكن. رغم أن البطاقة التي أدخلتها الآن فهي لا تدعم التحويلات البنكية الدولية، فقط تدعم لم تقبل، لأن البطاقة صالحة فقط في دولتي، لا تدعم التحويلات البنكية الخارجية. إذا فقط لإكمال التسجيل هنا بقت لكم مرحلة فقط، هذه المرحلة فقط، ومن بعدها مرحلة أخرى ثم تنتهون من تفعيل بطاقتكم على حسابكم. ما هي كما قلت لكم هنا تضعون 3 الأرقام الأخيرة التي ستجدونها إن شاء الله وراء بطاقتكم الفيزا كارد أو الماستر كارد، ثم تضغط على بروجكت. كما ترى هنا سوف يقومون ب يعني أخذ ما يعادل $1 من تلك البطاقة إلى حسابك في CEX. يجب عليك أن تذهب إلى حسابك في تلك البطاقة. يعني من لديه بطاقة انترناسيونال يمكن الدخول إلى حسابه عبر الانترنت، حساب البنكي الخاص بتلك البطاقة. يعني تبحث في كشف الحساب سوف تجد أن قد تم خصم ما يعادل $1 من حسابك. يعني يجب على البطاقة أن تكون يعني مشحونة بالأموال. سوف تجد أن قد تم شحن يعني أخذ ما يعادل $1 من حسابك. تقوم بإدخال ذاك المبلغ بالضبط الذي تم يعني سحبه من تلك البطاقة. يعني less than $1، يعني أقل من $1. نحن لا نعلم بالضبط كم سوف يقومون بالشحن، ولكن يجب عليك إدخال الرقم بالضبط الذي تم شحنه. بالنسبة للناس يعني وحاجة أخرى، يجب عليك إدخال ذاك الرقم بالدولار. يعني بالنسبة للناس المغاربة أو الناس في الدول الأخرى التي لديهم بنوك أرضية تتعامل بعملتهم الأرضية، مثلا كان المغرب نتعامل بالدرهم، سوف أجد في حسابي البنكي أنه تم خصم مبلغ بالدرهم وليس بالدولار.
يعني ما علي إلا أن نأخذ ذاك المبلغ بالدرهم الذي تم خصمه من حسابه والذهاب إلى اليوتيوب، يعني إلى جوجل. هناك العديد من المواقع التي تقوم بالتحويل الفوري، يعني القيمة المالية، يعني نقوم بكتابة فروم، يعني الماضي وهي العملة المغربية، تو USD يعني الدولار الأمريكي. سوف نجد العديد من المواقع التي تدعم التحويل، يعني تعطيك المبلغ بالضبط. كما نجد هنا يعني نقوم يعني نضع يعني مثلا نأخذ كمثال، قد تم خصم من حسابي 9 دراهم مغربية. 9 دراهم مغربية تعادل 0.92 دولار. يعني سوف تجد خانتين فارغتين من بعد هذه العملية، يطلب منك إدخال رقمين. ذهبت إلى حسابي فوجد أنه تم خصم 9 دراهم أي ما يعادل 0.92 دولار. إذا سأضع في الخانة الأولى 9 والخانة الثانية 2، يعني هذا هو المبلغ الذي تم خصمه. بعد ذلك نضغط على بروسيس. إذا كان المبلغ صحيح الذي خصمه هما والرقم الذي أدخلته، فعندها يقوم الموقع بتفعيل بطاقتك مباشرة كما تم معي أنا في هذه البطاقة. إذا إلى هنا نكون قد استكملنا تفعيل بطاقتنا المصرفية في حسابنا على CEX. إذا ثاني عملية نقوم بها وهي إيداع الأموال في حسابنا في هذا الموقع. إذا نضغط على ديبوزيت أو نضغط على فينانس. من أحسن نضغط على ديبوزيت. بعد ذلك نختار الخيار الأول بيمنت كارد. كما ترى هنا البطاقة التي أدخلناها الآن فهي not verified، يعني ليست verified، يعني لن نستطيع يعني إدخال الأموال منها. إذا نقوم باختيار هذه البطاقة التي هي verified، ثم نقوم بإيداع المبلغ هنا، وأقصى مبلغ في اليوم يمكنك سحبه يعني إيداعه هو 300 دولار، يعني 300 دولار. كوميسيون تأخذها الشركة اللي هي 3.5% زائد 0.25 دولار، أي ما يعادل 11.14 دولار بالنسبة للمبلغ 300 دولار، أي سيتم خصم حسابي 311.14 دولار من حساب البنك. إذا بعد ذلك نذهب إلى هذه الخانة هنا، ثم نضع CVV الذي سبق وذكرنا، تجدونه أسفل، تجدونه وراء بطاقتكم المصرفية التي تتعاملون بها، يعني 3 أرقام. من بعد نضغط على هذا الخيار Agree with Term and Commission، يعني أقبل بالشروط والعمولات التي تم أخذها، ثم نضغط على Deposit. بعد الضغط على Deposit سيتم يعني في هذه الواجهة هنا كما ترون بالنسبة للبنوك التي لديها حماية، يعني مثلا أنا بنك المغربي، عند إيداع أي أموال خارج البلاد، يعني خارج المغرب، أو أي عملية مصرفية أقوم سواء في المغرب أو لا خارج المغرب، يعني عملية على الإنترنت، يعني إخراج الأموال من حساب البنكي إلى موقع ما على الإنترنت، فهو يقوم بالتحقق، يعني يرسل إلي رسالة على هاتف المحمول فيه 4 أرقام يجب علي إدخالها من أجل إتمام تلك العملية. إذا تظهر لي خانة هنا من بنك المغربي يطلب مني إدخال تلك 4 أرقام، أقوم بإدخال تلك 4 أرقام. بعد ذلك أضغط على فاليد، ثم يقوم بإيداع الأموال مباشرة إلى حسابي. بالنسبة للبنوك يعني العربية الأخرى أو يعني أي بنك في دولة أخرى، يعني سواء كان يدعم هذه الطريقة أو يرسل الأموال مباشرة، فما عليك إلا الضغط على ديبوزيت، من بعدها يعني تتبع الخطوات. إذا كان لا يدعم تلك الخطوات ديال الرسالة في الهاتف فسوف يدعم الأموال مباشرة. أما إذا كان لديه يعني نظام حماية بالرسائل فسوف يطلب منك الأرقام التي أرسلت إلى هاتفك، تقوم بإدخال تلك الأرقام، وبعدها تجد أن الأموال قد أضيفت إلى حسابك بكل سهولة. إذا بعد إضافة الأموال إلى حسابنا نجد هنا بالدولار، يعني العملة اللي اخترناها بالدولار، نجد هنا أن حسابنا قد تم شحنه ب300 دولار. أي إذا بعد ذلك ما علينا سوى أن نضغط على باي أو سيل من أجل شراء أو بيع العملات الإلكترونية التي نريد. كما نرى هنا إذا أردنا البيع يعني الشراء نضغط على باي. إذا أردنا شراء البتكوين أو أردنا شراء الإثريوم أو أردنا شراء الدولار أو أردنا إذا هنا يمكن شراء البتكوين أو الإثريوم، يعني على حسب رصيدنا. إذا كان رصيدنا يعني هنا يعني الإيداع الذي قمنا به بالدولار، نضغط على هذه الخانة بالUSD بالدولار،
ثم نختار العملة التي نريد شرائها. كما نرى هنا الإيثريوم. نذهب إلى هذه الخانة، نضع المبلغ الذي لدينا في محفظتنا، أو نضغط على هذا الكتاب مباشرة، يقوم بإيداع يعني بوضع الأموال كلها التي لدينا في المحفظة إلى هنا. مثلا نأخذ $300 أي معادل 0.78595 يعني في الإثريوم قد ازداد الآن. إذا بعد ذلك نقوم بالضغط على باي، ويقوم عندها بخصم $300 من هنا، ويقوم بإعطائنا المبلغ بالإثريوم الذي قمنا بشرائه. إذا بعد ذلك نذهب إلى بالنسبة للناس الذين يريدون يعني التراضين يعني المداولة بهذه العملات، فالموقع يقدم لنا إمكانية مشاهدة ارتفاع أو انخفاض العملات على مباشرة وأونلاين وانستانت يعني في اللحظة، يعني في كل ثانية. يعني كما ترى هنا البيتكوين بالدولار، هذا يعني تحولات البيتكوين بالدولار. هنا بيتكوين بالأورو، هنا البيتكوين بالجي بي ار، هنا البيتكوين بالويب يعني العملة الروسية، هنا الإثريوم بالبيتكوين، هنا الإثريوم بالدولار. كما نرى هنا تحولات الإثريوم بالدولار. سوف نلاحظ جميع إحصائيات الإثريوم بالدولار عفوا. قد ننتظر التحميل. إذا الناس الذين يريدون يعني التجارة، كما نرى واحد الإثريوم فقد ارتفع الحمد لله، وهو على ارتفاع حاليا، وما علينا إلا الانتظار إن شاء الله في الارتفاع أكثر ثم أكثر. إذا يخولنا يعني متابعة التحولات العملة يعني في أوقات مختلفة، 4 ساعات، 12 ساعة، يوم، 3 أيام، أسبوع. اليوم إثريوم قد نقص $27 انخفاض بسيط جدا، ليس هناك مشكل. إذا هناك معطيات أخرى كثيرة تخولنا متابعة تحولات العملة، والتي تعطينا يعني صورة أوضح على مستقبل العملة إن شاء الله. إذا من أجل بيع أو شراء العملة كما قلنا، البيع يكون مباشرة ثم الشراء يكون مباشرة. إذا نشتري العملة عندما تكون ثمنها منخفض، كمثال نشتري العملة عندما كانت هنا، كان أقل ثمن وصلت إلى العملة اليوم، ثم نبيعها مثلا عندما وصلت هنا إلى أقصى ارتفاع وصلت إليه، يعني ربح الصافي وهو هذا يعني تقريبا نقول كانت في يعني $310، هنا ارتفعت إلى $360، يعني فرق ما بين $360 و $310 هي $50. ربحنا $50 لكل واحد إثريوم. إذا هكذا يتم التداول بالعملات، وإن شاء يعني يربح $60 في يوم واحد فقط. يعني بالنسبة للناس الذكيين أو الناس الذين يقومون بدراسة السوق، فهذا ربح جيد له. إذا بعد يعني إذا أردنا بيع العملة نذهب إلى باي سيل، نذهب إلى باي سيل ثم نضغط على خانة ديال سيل. بعدها نقوم ببيع ثم نضغط خيار إثريوم لأنني قمت بشراء الإثريوم وليس البيتكوين، ثم نقوم بإيداع جميع أموالنا أي معادل $258.57 ثم نقوم ببيعها سيل، ويتم البيع مباشرة، يعني ليس هناك أي تأخر. وهذا والحمد لله نكون قد استكملنا الشرح. فقط يبقى الويدرو أي السحب إلى يعني بطاقة الفيزا كارد أو يعني أو البنك. نقوم باختيار كما في الإيداع تماما وتضغط، ثم نقوم بسحب المبلغ الذي نريد الذي على حسابنا في الدولار $200. يقوم بخصم يعني $3.80 ويقوم بإرسال المبلغ الباقي الصافي الآخر إلى حسابك البنكي بسرعة، ليس هناك أي تأخير. إذا بهذا نقول قد كملنا شرح شركة
CEX. يمكنكم أيضا لم نتحدث على خانة الأفلياسيون، وبالنسبة للناس الذين يحبون يعني استقطاب ناس جدد عبر رابطهم الخاص. يمكنك ربح 30% عن كل شخص تقوم ب يعني دعوته إلى الموقع وتسجيل في الموقع، وكل عملية يعني شراء أو بيع تأخذ عليها أنت 30% من تلك العملية، وهو رقم جد مشجع. ويعني وأنصح به الأشخاص الذين يعملون في دعوة أصدقائهم إلى يعني استعمال شركة CEX، فهي شركة صادقة مؤمنة، وأيضا تعطي أرباح جد جيدة، وأيضا تعطي معطيات جد جيدة، وأيضا البلاتفورم الخاصة بها فهي واضحة وممتازة مقارنة بالشركات الأخرى. إذا إلى هنا نكون قد استكملنا شرحنا لهذه الشركة إن شاء الله. أتمنى أن يكون الشرح واضح. لا تبخلوا علي بجيم ولايك وسبسكرايب، وأيضا من لديه أي تساؤل يمكنك طرح تلك التساؤل على الكومنتير في الفيديو، وسأجاوب إن شاء الله كل شخص حسب وقت المستطاع وحسب السرعة المستطاع والتي أقدر إن شاء الله أنا أن أقوم بها. إذا كان معكم نادم من قناة الاحتراف من الإنترنت. أراكم إن شاء الله في الفيديوهات القادمة. إلى اللقاء.